قلتي لي شو بدك تطبخي بكره؟ عشة ام محمود عشة. صحتين وهنا. هي مو تكرم عينك يا ام محمود، رح احسب حسابك بكم قرص تدوقيهم. لا تكتري انت ام تحسين، 10 15 20 قرص دواء يعني بس. معلش شوام، اسمحوا لي بهالرقصة، العجة للحلبية. منين جبت البيضات؟ على حساب ما معك مصاري؟ من الدكان. منين يعني؟ وانت؟ من نفس الدكان مطرح ما جبتيهم، ليش عم تسألي؟ لأنه بحياتك ما فوتت على البيت أكثر من 5 بيضات. قلت لحالي يعني صارت وصارت، من زمان ما أكلنا عجي. شو رفيقي بالمهني أبو أنس فتحي. بدها اختراع العجة. أما شو عجات لك مناول؟ يا العقل يعني هن طيبات.